السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتابعين الأوفياء لقناة الشاشة تيفي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء الجديد. شاب يرتكب مجزرة عائلية مروعة في مدينة رباط الخير، والسلطات توقفه في مدينة تازة. في جريمة صادمة هزت مدينة رباط الخير بإقليم صفرو، أقدم شاب يبلغ من العمر 25 سنة على تنفيذ هجوم دموي داخل بيت أسرته، مستخدما سلاحا أبيضا تسبب في مقتل شقيقه وإصابة والده وشقيقته وشقيق آخر بجروح خطيرة. وأوضحت مصادر محلية أن المشتبه فيه الذي لم تسجل عليه أي أعراض اضطراب نفسي أو عقلي لاذ بالفرار بعد ارتكاب فعلته، قبل أن يتم توقيفه في وقت وجيز من طرف عناصر الشرطة بمدينة تازة، مباشرة بعد نزوله من حافلة لنقل المسافرين، وذلك بفضل يقظة عون سلطة برتبة مقدم نجح في تتبعه وإبلاغ الجهات المختصة. ووفق المعطيات المتوفرة، فقد تم نقل الضحايا إلى المستشفى الجامعي بفاس، حيث فارق أحد الأشقاء الحياة متأثرا بجراحه، فيما وضع باقي المصابين تحت العناية المركزة، في وقت تم فيه تسليم المتهم للدرك الملكي برباط الخير لفتح تحقيق تحت إشراف النيابة العامة.